عوضتهم الدولة 1600، ما عطانا تا ريال. علاش ما ضيعني في رزقي بزاف. هذا كاينه 15 قطار خارجه من التحفيظ ما دخلنيش فيها كاع، وانا رزقي رانا ما نتخلاش عليه، رانا ما نحبش. جانا واحد السد، جانا هنايا في الارض ديالنا، ارض الوالد والده. فين بلاصة هاد الارض هادي؟ ها هي دخلت العمامره. دخلت العمامره. تبع سيدي قاسم. السد كنت يصبرنا. ايوا عوضتهم الدولة 1600، ما عطانا تا ريال. علاش ما عطاكم تا ريال؟ قال لك ديالي. النبي الاولى كيقول لك غنعطيكم غنعطيكم. ملي قالنا نخلص واحد الكريدي اليوم غدا، اليوم غدا قال لك، كريدي ديالاش؟ كريدي قال لك خلاه بوها 100 مليون. اللي قال هو. قلنا له، قلت له نمشي نخلصو معاك، قال لي غتوكلو شي واحد، قلت له نمشي معاك، قلت له ما نديرش فيك الثقة. قال لي واخا اليوم غدا، اليوم غدا. قلت له خلصتي؟ قال لي خلصته. قلت له شنو المعمول دابا تعطينا رزقنا؟ قال لي ما عندي ما نعطيكم. قال لي الغرس ديالي. قلت له لا داير لك با شي وثيقة خوضي ما نزيدك على الخير. قال لك امي كاريه 40 سنة. قلت له انا دابا ما كنهضرش على امي، كنهضر على با. كيفاش كاريه له 40 سنة؟ قال لك امو كاريه له 40 سنة وكاتبه له ما نسمح له ما نغفر له. كانت امي كاتبه له بخاطرها الله يسامح له، ما كانش امي كاتبه له بخاطرها رانا ما نسمح له لا دنيا لا اخره. وانا كنطالب دابا بحقي. قبل ما نطالبوا اسمحي لي على السؤال، هاد الارض باش الناس اللي كتفرج تفهم، هاد الارض ديال الاب ديالك، حنا دابا مشيتي بعتي الام، الاب ديالك واش متوفي ولا على قيد الحياة؟ با ميت، وانا غنهضر على قيد الحياة، با باقي حي، با ميت، امي ميته. هذا الاخ ديالكم اللي خدا مليار سنتيم، 1,600 مليون، ودار مع الشركة، دار معها التزام، مبغاش تعطيه الفلوس. دابا هادشي بغيناك تشرحي للناس اللي كتفرج. قال لا داير مع الشركة مبغاش تعطيه الفلوس، دار معها التزام. قال لها اللي دعاني نعطيه رزقه. هذا الالتزام كاين مع الشركة، مع الشركة اللي عطاتو الفلوس. بالنسبة اللي دعاني اللي هما الورثة، اللي هما الورثة. شحال نتوما ديال الورثة؟ حنا 10 الورثة. شحال من واحد؟ 6 الدراري و4 البنات. شحال من واحد استفد من غيره؟ هما باقين كيعيشوا كاملا، ولكن مني الدراري عطاهم والطفيلات اللي بغا عطاها عطاه، الا انا ما عطانيش. دابا بقيتي بوحدك ولا انت وشي وحده اخرى؟ انا واختي. عاد راه عاد هاد العام دعات، سناتو يعطيها ما عطاهاش، عاد ناضت دعات. دابا غادي ندوزو لقضيه الارض. هاد السيد دعوه دابا انت شحال باش داعيه؟ هادي عامين باش داعيه، تقريبا عامين. شنو كيقول هو في هاد الشيء؟ هو تيقول لك كلشي ديالي، كلشي تيقول لك ديالي. ولكن شرح للناس شنو كلشي ديالي، واش كتبها بالقانون؟ ما كاينه لا كتابه لا والو، كيقول لهم انا عندي الشهود باش غارس وباش داير، ما كاينه لا شهود لا والو. الشهود عولاد الحرام. والشهود الشاهد جاي يشهد فيا، با كان يعطيني الزرع عشور، جاي الشاهد يشهد فيا، ربا كان يعطيها الزرع في المحكمة. اذا بغيتي تقولي انه جاب شهود زور؟ جاب شهود زور، شاهدن فيا زور. هو الشهود ديالو دازو وانا الشهود ديالي ما دوزوهمش. انا دايرة حجه، هو داير حجه، هو داير الشهود، انا دايرة الشهود. الشهود ديالي ما دازوش في المحكمة. حيت هنا في الملف كيقول ان الاب ديالك هو كان كاري لي الارض. لا، داير له با التوثيق. اذا مزور؟ داير له با حتى شي حاجة، تقولي با داير له شي حاجة. اذا هو اعتمد غير على الشهود، ما اعتمدت على الشهود. على الشهود صافي. الالتزام راه داير. المحكمة طلبتني كتقول لي ما نهضروا ما تجيبي لنا عقد اتفاق. ملي جبت عقد اتفاق حكمت من صريح وكتحكم له من صريح. انا واخا كنت يهودية ما فهمتش هادشي. واش حسيتي بالحضره ولا ضيعك في رزقك؟ ضيعني في رزقي بزاف. هذا كاينه 15 قطار خارجه من التحفيظ ما دخلنيش فيها كاع، جاية الفلوس في سميتو. عاود خويا الله يجيب لي رزقي، خويا دا لي رزقي. انا كنتمنى من جلاله الملك ياخذ لي حقي، الله ينقص من عمري ويزيد في عمره. الملك ديالنا، راه بيه باش كنخرج، بيه باش كندخل. الا ما كانش عندي في جيبي ما نخرج، الا ما كانش الدرهم ديالو عندي في جيبي ما نخرج. والسي الحموشي يشوفني، خذوا لي حقي. كنتمنى من الجمعيات يشوفوني والناس المسؤولين وكلشي. قرب الميكرو. كملي كملي يا حاج، دموعك غاليين عند قلوب المغاربة كاملين. خويا ضيعني بزاف، ضيعني وتعدى عليا بزاف. رانا نمشي للجمعيات، نمشي ما لقيتش الجد، ما لقيتش الجد. المحكمة رانا ما كنلقاش باش نمشي ليها. خويا تعدى عليا بزاف، حتى اللي كيتعاونوا معاه تعداو عليا. الله ياخذ فيهم الحق، وخليتها لهم في صحتهم، لا اللي شهدوا فيا ولا اللي هضروا فيا ولا اللي كيتعاونوا معاه. رانا كناخذ حق عند الله. من وراء انه استغلك فلوسك، الحاجة اللي تفكرت انه دعاك على التشهير حيت خرجتي كطالب. دعاني على 6.5 مليون، قال لك تاني نعطيهم له. علاش؟ وانا ما كنتصرف حتى في شي حاجة، انا ما شاده من با من امي حتى شي حاجة. علاش نعطيك انا 6.5 مليون؟ با خلات 3 المكازات عامرين. علاش هادوك المكازات ما يتخلصش بهم الكريدي؟ شاد حديد، شاد ارض، هو باقي كيحرسها اللي خارجه من السقا، ما فيهاش السقا. ما عطاني حتى شي حاجة، شي حاجة ما كيعطيهاليش. انا كنعيش مع جواد، ما قاده نخدم ما قاده نردم. الدار اللي ساكنة فيها اليوم دابا، الدار اللي ساكنة فيها دايرة فيها 15 واريج، هي كلها رايبه، هي قبالتكم، هذا راه فيها 15 واريج. كنتمنى نشد رزقي ونخرج بحالي. الورثة ديال الراجل؟ دار الراجل. دابا 15 واريج اللي فيها. قلت نتمنى نشد رزقي ونشري دويره ونخرج. ضيعني خويا، كلالي كلش، كلها عندها خواجاجه، كلها عطاو لخواجاجه، ولاد خوالي ولاد عمامي. ما كاينش اللي داير شي كتابه، ما كاينش اللي داير شي زور. خلاو بلاد والديهم كاملة هكاك. امي كانوا عندها خوتها من باها، عطاوها حقها، عطاوها المخيره. انا خويا شقيقي وخوتي كاملة شقاقي، وكلهم ضيعوني، كلهم ضيعوني. خوتي جدوا فيا ضم، قسموا اليمين عليا، قالك ما تسالش. علاش؟ ضعف بزاف، ضيعوني خوتي. ما نسمح ما نغفر حتى اليوم القيامة. الله ياخذ حقي، هادشي ما كان، الله ياخذ حقي. شي رسالة لخوتك اللي كانوا حنوا فيك؟ لا والو، خوتي حنوا فيا، اللي مشاو قسموا عليا اليمين في المحكمة. اي حاولي شوفي، رحمة الله كبيرة، وجهي رسالة لخوتك باش تاخذي حقك. انا تنقول لهم الله يطيح بزلة الرحمة، راه عارفه ظروفي وراه عارفه ما عنديش، وعمرت كريدي. الله ياخذ الحق، هادشي اللي كاين. علاش ضيعني؟ وجا ضيعني تا في البلاد ضيعني. علاش ضيعني؟ كل عطات لخواتاتي، وانا كنتمنى اللي عنده شي خت ما يضيعش اختو، واللي عندها شي خو لا تيقش في خوها، لا ديرش تيقه بحالي. انا ربيتهم، جوجتهم، سبعت لهم، والله ياخذ الحق. هادشي اللي كنقول. كنتمنى من الملك ديالنا يشوفني، وهو اللي قسم بالحق واللي فصلوا لي انا نلبسو. لا قال لي ما تديش ما نديش. وانا كنتمنى من جلالة الملك الله ينصرو، والله ينقص من عمري ويزيد في عمره، الله ينقص من عمري ويزيد في عمره. راه هو باش كنفشي، راه هذيك 10,000 ديال الدعم هي اللي كنشد صافي. راه ما بقى عندي لا خط لا خو ولا حتى شي واحد كينصب عليا ولا يلوم عليا ولا والو. دابا اخذت 1,600,000 هكاك، 1,600,000 دا هكاك، دا فلوس الكرا، فلوس الحفر، دا جميع ما يكون. باقي دابا البلاد حاليا كيحرجها، وها هما كيسمعوني المشاهدين ينعلوني اذا قالك با قاسم علينا بالحياة. وانا كنحرث، انتم كتشوفوني وكتسمعوني. الا كنحرث وكنزرع نعلوني، ولا كنبقى قاسم علينا كاينه حتى حاجة. دابا انا كنطلب من المسؤولين وكنطلب من الجمعيات كيشوفوني المحكمة اليوم ومن المحكمة. هي انت ماشي كطلبي اليوم من الجمعيات حيت ما عندكش وما عندك ما تاكلي شي. لا يعاونوني، انا بغيت نمشي لمحكمة المظلوم. واش يعاونوك على انهم يوفروا لك مثلا محامي؟ انا بغيت هذاك الشيء اللي كاين. انا الجمعيات يعاونوني في الدعوة، بغيت نمشي لمحكمة المظلوم ما لقيتش باش، قالوا لي في الرباط ما لقيتش باش نمشي. هنا دابا هنا فين خصك توضحي شنو هي اللي كاينه في الرباط، اشنو اللي ما عندكش باش تمشي. قالوا لي سيري لمحكمة المظلوم من الرباط، سيري للجمعيات يعاونوك، سيري. ايوا ما الظروف ما ساعدتنيش، ما لقيتش جهد. اذا كنتمناو من بعد القلوب الرحيمة اكيد الرسالة ديالك بغا يعطيني رزقي، هو كيسمع فيا وكيشوفني، لا كيشوفني يعطيني رزقي، ما بغاش يعطيني رزقي رانا ما نسمح له لا دنيا لا اخره حتى اليوم القيامة. وانا رزقي رانا ما غنتخلاش عليه، رانا.